أهلا بكم جميعا. راح نحكي اليوم عن موضوع اللي هو الحقيقة خبر الساعة اللي هو الباسبور فاكسينال، يعني جواز المطاعيم، جواز اللقاح أو كما يعرف باللغة أو باللهجة العامية. راح نبلش. باسبور فاكسينال كوفيد، يعني الجواز المطاعيم اللي بيتعلق بالمرض كوفيد. Pour pousser les 6 millions de Français non vaccinés contre le coronavirus à la vaccination. Pousser, pour pousser يعني من أجل دفع. pour هو من أجل، pousser دفع. Les 6 millions de Français 6 ملايين فرنسي non vaccinés الذين لم يتلقوا اللقاح contre le coronavirus ضد فيروس كورونا à la vaccination يعني من أجل أن يتلقوا اللقاح. le pass vaccinal يعني الجواز اللقاح أو جواز سفر اللقاح أو جواز، هو باس بتجي معنى إجازة أو جواز. فاكسينال المطاعيم pourrait être يعني ممكن أن يصبح en vigueur. en vigueur يعني محل يعني وقت نقول إنه شيء أصبح واقع، إنه être en vigueur dès la première quinzaine du mois de janvier. بدءا يعني dès بدءا من la première أول، quinzaine يعني 15، 15 بتعرفوا 15 15. la première quinzaine يعني أول quinzaine، أول 15 يوم du mois de janvier، من شهر جانفيي يعني كانون الثاني، يعني من الشهر الأول. يعني إنه الباسبور فاكسينال اللي هو جواز اللقاح من أجل دفع 6 ملايين فرنسي لم يتلقوا اللقاح ضد فيروس كورونا، من أجل دفعهم نحو اللقاح. لو باس فاكسينال pourrait être يعني يمكن أن يكون en vigueur يعني في موقع الاستخدام dès la première quinzaine de mois de janvier، بدءا من أول 15 يوم في شهر جانفي أي كانون الثاني. il remplacera، remplace يعني يأخذ مكان شخص آخر، شيء آخر. remplacer يعني أخذ مكان. il remplacera يعني عم نتكلم على جواز الفاكسينال، جواز اللقاح، يأخذ مكان لو باس سانيتير اللي هو الجواز الصحي، يعني كان اسمه جواز صحي، راح ياخذ مكانه الجواز المطعوب أو اللقاح. هلأ في نقطة، يعني وقف، هذا أول الخبر. هلأ بنجي ل définition يعني التعريف. définition التعريف. principe المبدأ. date هو اليوم أو التاريخ. au travail يعني بتعرفوا في العمل. tout savoir، tout يعني كل، savoir معرفة، يعني معرفة كل شيء. يعني هذا الخبر، هلا هي مقدمة للخبر، كانت هي مقدمة من جريدة يعني أنا اقتطعتها. il remplacera le pass sanitaire يعني بياخذ مكان الجواز الصحي. هلا بقى التعريف، المبدأ، التاريخ، وفي العمل tout savoir. تتمة الخبر. un projet de loi va être déposé. un projet يعني مشروع، de loi أي قانون، أي مشروع قانون، va être سوف، déposé سوف يتم وضعه أو طرحه، par le gouvernement من طرف الحكومة، par le gouvernement pour من أجل transformer يعني تحويل أو تبديل، transformer le pass sanitaire أي الجواز الصحي actuel الحالي، actuel الحالي، on pass vaccinal إلى جواز تلقيح لقاح أو تطعيم. يعني إنه مشروع قانون un projet de loi va être déposé سوف يطرح par le gouvernement من طرف الحكومة pour transformer من أجل تحويل أو تبديل
le pass sanitaire actuel الجواز الصحي الحالي on pass vaccinal من أجل أن يصبح جواز تلقيح جواز مطعوم أو مطاعيم أو اللي هو من تابع الخبر ainsi seule la vaccination sera valable ainsi يعني وهكذا seul أي فقط la vaccination أي اللقاح sera valable سوف يكون صالح dans le pays يعني في البلد ainsi هكذا بهذا التحويل seule la vaccination فقط اللقاح sera valable سوف يكون صالح dans le pays في البلد l'option de se faire tester يعني الخيار de se faire من أجل أن يقوم الإنسان بالفحص de se faire tester ne sera plus possible لن يصبح ممكنا pour aller au restaurant au cinéma يعني فقط أن يقوم المواطن بإجراء الفحص اللي هو كنا نعمله البي سي ار أو الأنتيجينيك لن يعود ممكنا من أجل الذهاب pour aller au restaurant au cinéma etc. إلى آخره. Le gouvernement avance donc son calendrier. Le gouvernement أي الحكومة avance يعني تقدم أو تستبق donc إذن son calendrier يعني البرنامج تبعها أو الروزنامة هي الكالندرية يعني هي التقويم إذن تقدم التقويم et fera إذن fera من هو المستقبل من faire يعني أو fait يعني يعمل شيء fera سوف تعمل un conseil des ministres يعني مؤتمر للوزراء extraordinaire فوق العادي أو extraordinaire يعني فوق العادي سوف تعمل إذن اجتماع للوزراء lundi يوم الاثنين 27 ديسمبر contre le 5 janvier يعني 5 janvier كانون الثاني 2022 prévu initialement prévu يعني كان مقرر مسبقا prévu من prévoir يعني يحضر أو يجهز لما بعد prévoir prévu بالماضي يعني كان مجهز له initialement مبدئيا أو في البداية أو في السابق initialement يعني مبدئيا أو في السابق. Cette décision يعني هذا القرار لاحظوا أنه الديسيزيون بالفرنسي مؤنث مبدل بالعربي cette décision يعني هذا القرار d'instaurer يعني وضع شيء أو إيجاد شيء ما un pass vaccinal وضع جواز تلقيح repose يعني يعتمد sur la constatation على ما تم استنتاجه constatation أي أننا استنتجنا que 6 millions de Français 6 ملايين فرنسي ne sont toujours pas vaccinés لم يتلقوا اللقاح بعد contre le coronavirus ضد فيروس كورونا rappeler يعني ذكر به جان كاستكس اللي هو معروف رئيس الوزراء lors de sa conférence de presse lors يعني بينما أو في sa conférence de presse أي في مؤتمره الصحفي يعني ذكر جان كاستكس الفرنسيين في المؤتمر الصحفي أنه 6 مليون فرنسي لم يتلقوا اللقاح بعد alors que la diffusion de variants Omicron est fulgurante alors que على الرغم من أو بينما أن la diffusion يعني انتشار de variants Omicron متحول أو متحور أوميكرون est fulgurante يعني كتير كبير fulgurante كتير يعني شيء مثل ما بيقولوا بيقلع العين fulgurante كتير كبير. La mise en place en Europe d'un passeport vaccinal avait
avait été évoquée en janvier 2021. La mise en place أي الوضع في مكان en Europe في أوروبا. La mise en place هو يعني شيء وضع قيد الاستخدام. La mise en place أي وضع قيد الاستخدام en Europe في أوروبا d'un passeport vaccinal يعني جواز لقاح avait été كان قد évoqué قد طرح أو تكلم به en janvier 2021 يعني في الشهر كانون الثاني 2021. Il s'agissait d'un document يعني إنه il s'agissait يعني كانت عبارة il s'agit de quelque chose يعني هو عبارة عن أو المقصود بهذا الشيء d'un document يعني وثيقة attestant يعني تشهد qu'une personne أنه هذا الشخص تشهد لشخص ما a bien reçu فعلا تلقى une vaccination لقاح complète كامل أو تام contre ضد la COVID-19 يعني COVID-19. Ce sésame lui permettrait de voyager يعني هذا مثل أنه يعني سمسم افتح يا سمسم. Ce sésame هذا الإجراء lui permettrait سوف يمكنه de voyager يسافر à l'étranger إلى الخارج sans test بدون فحص et d'accéder يسمح له بالوصول أو الدخول à certains lieux publics ou événements يعني يمكنه هذا الباسبور من السفر إلى الخارج et accéder الوصول à certains lieux يعني أماكن معينة certains معين lieu هي الأمكنة جمع lieu مكان lieu بإكس بالأخير هي مجموع الأمكنة public يعني عامة ou événement أو يعني أي نشاط معين événement يعني هذا الباسبور يمكنه من الدخول. بتمنى تكونوا استفدتوا. هذا حبيت يعني إطلاقا على آخر وأهم الأحداث بالنسبة للفيروس وإلى لقاء آخر.